غادي لا فيديو ديال الكود ديال بيتون. هذا هو الكود اللي صيفطتي ليه، وغنخدمو حتى بهاد السيت هاد W3 سكول، حيت مزيان، حيت فيه الامثله مزيان يحسن من الكود. المهم حنا غنشوفوهم بجوج، نشوفو الكور من هنا ونشوفو هذاك السيت. المهم انتروداكسيون جينيرال على بيتون. المهم هذا انتروداكسيون. المهم قالك هو لونغاج دو بروغراماسيون بيتون. كيكون عندك بروبليم كدير ليه الالغوريثم ومن بعد كدير بروغرام كيكون بيتون، يعني كيكون هذا هو الالغوريثم ديال ريزوليوشن ديال البروبليم، وهذا الشيء خصنا نديروه بلونغاج بيتون. او هذا استوار كاك لونغاج دو بروغراماسيون انتربريت، يعني كيمشي كيدير الترجمه ديال الالغوريثم البينير باش يفهمو الاورديناتور منو كيوقع علينا البروغرام ديالنا. وهذا استوار ماشي مهم. قالك بوركوا بيتون علاش كنستعملو بيتون؟ قالك حيت السانتاكس ديالو سامبل، concentre sur le logique algorithme. Le mode console tester des codes immédiatement. يعني كنستخدمو لا كونسول يعني باش نتيستيو اللوجيك ديال الالغوريثم. Langage interprété, c'est-à-dire que les instructions des programmes seront exécutées au fur et à mesure. C'est un langage de haut niveau. On ne sait pas la gestion des ressources mémoire. يعني هنا ساهل، ما كنحتاجوش نديرو بحال لونغاج سي كيكون صعيب شويه، كيكون فيه د لا ميموار خصك تبقى تحتاج ديرها لا تحكم في لا ميموار. هنا لا، هو نيفو يعني كيكون السانتاكس ديالو سامبل بحال الجافا سكريبت تقريبا. Pourquoi Python Python possède des instructions et données évoluées lisses ensemble، يعني فيه بزاف لي ديكسيونير، بزاف ديال الميزات. هاد بيبليوغرافيك يعني بزاف الحوايج كيكونوا ديجا هما مديفلوبين فيه كيساعدونا باش نخدمو بهم. كاينين دي فونكسيون ديجا كاينين فيه وغير نستعملوهم حدايا. دوك لي ديفلوبور صايبهمش قبل، حنايا غير نستعملوهم. هو الكود سورس. الكود سورس هو داك الكود اللي كنكتبوه حنايا بيدينا، هو اللي كنكتبوه في الكلاوي، هو كود سورس. كاين جوست لانتربريتاسيون كومبيلاسيون. انتربريتاسيون طويله شويه، كيكون كود سورس كدير ليه انتربريتاسيون ومن بعد كيخرج لك واحد ريزولطا. كيكون عاود كاين لا كومبيلاتور فيه انتربريتور، فيها كود سورس كدير كومبيلاسيون، يعني كيولي واحد الكود بينير، وهذاك الكود بينير عاد واش كان اكزيكوتيه كيكون كود لوبجي، كيعطينا كود اوبجي عاد واش كيعطينا لو ريزولطا. كيكون شويه ثقيل، يعني كيدوز سطر بسطر، يعني الا كان شي مشكل فشي سطر كيحبس، ما كيدوز سطر اللي من بعد. يعني بيتون بحال هكا كيخدم، كتكتب الكود كيرد واحد الكود اخر بايت كود كيفهمو لونغاج، عاد باش كيدير التحليل ديالو كيبدا يدوز بسطر. اما هنا في هاد انتربريتاسيون ديريكت كيبدا يدير التحليل. هادشي ماشي مهم بزاف. شنو نقدروا نديرو بيتون نقدروا نديرو دي كالكول سيانتيفيك عن طريق دوك لي ليبرير اللي قلت ليه، هما سمياتو لي غراف طاسم بزاف، لي فوكال بزاف، تريتمون ديماج بزاف الحوايج، غرافيك، لي جو فيديو 2D، ابليكاسيون ويب تاع الويب تقدر تدخلو بيتون، الباس دوني تيستعمل بيتون، لي ابليكاسيون ريزو تا هو بيتون، يعني بزاف ديال الحوايج. كاين البرانش كاين بزاف، هادشي ماشي مهم. environnement de développement utilisation la console. هنا كتستعمل لا كونسول يعني باش تيست. حنايا غنستعمل شي هادي لا كونسول، حنايا غنستعملو واحد اللوجيسيال سميتو بايشار، هذا كتكتب الكود هنا مقاد وهنا كيافيشي لك ريزلت احسن من هنا عيان شويه. المهم ساهل، تدخل لجوجل غدير اول حاجه غتيليشارجي بيتون، غدير بيتون، غتدخل هنا
في الموقع ديالها وتقلب على انستالي فين هي داونلود صافي دير ويندوز صافي تانستالي اي واحد هذا لا تانستاليه دابا انستالي شي بيطون يبقى واش بغيتي تخدم بهكا بلا كونسول الكونسول كاينه في اي وحده ديرها السي ام دي بحال هكا غتبدا خدام وكتبقى تكتب غتجي عيان هادشي الاحسن حيت هادشي قديم هذاك قديم عندكم شويه ادخل لجوجل ادير بايثون بحال غدير تيليشارجي صافي غتانستالي عندك هو اللي غنبداو نكتبو فيه كدير بيطون هو الاول كتانستالي هذاك عاد باش هذاك كتانستالي هي ويندوز كدير تيليشارجي صافي كيتانستالي عندك كيتحل بحال صافي من قالك لا كونسول المهم يبدا يتافيشي لك هادشي بحال هكا الشيء هاد الاد اللي هو اللي كنديرو به بلا كوموند ديك السي ام دي هذا صعيب شويه هادشي بلا ما نديرو حنايا غندي نستعملو لا بايثون بهاد البروغرام ياك اكريتور دي سكريبت كيفاش كتكتب بيطون ساهل عادي كيوريك في هذاك السي ام دي نشوفو حنايا لي فاريابل هو كنقولوا واحد الصندوق كنحطو فيه لي دون الا جينا لهاد السيت راه شارح لينا هادشي كثر هو السانتاكس الا بغيتي تافيشي شي لعبه كتكتب برينت وكتكتب شنو بغيتي تافيش هنا تجي البايثون غدير بحال ساهل هادشي هنا دير فايل ودير نيو غدير بيتون فايل وتعطي سميه نديرو مثلا كور يتحلينا وانا نبداو نكتبو ساهل بيطون ما كتحتاج ولا كدير غير برينت باش تافيشي شي حاجه كتكتب كدير دو كود واش كيبان لنا مزيان ولا المهم كدير دو كود وكدير هلا مثلا وتجي هنا هاد الخضره تكليكي عليها باش تيكزيكيوت هذا تيكزيكيوت تجي هنا ودير تجي هنا دير هكا ودير افيشا لينا داكشي اللي كتبت هنا تافيشا هنا في هادي هي لا كونسول باش غندير هلا هو تافيشا لك هو دير هكا ودير افيشا لي يعني هذا هو السانتاكس ديالي المهم كدير برينت باش تافيش هادشي اللي دايرين في هذا هنا بادي اللي كنتم بلي فاريابل هو فين كنحطها تعرف كاين لي اونتوي وكاين لي فلوت وكاين لي كومبلكس وكاين في بيطون ما كنحتاجوش نكتبو النوع في الاول راه شارحين هنا ما كنحتاجوش نكتبوها نجيو السيت هنا ندير فاريابل غير كتجي ديريكت وكتكتب كديرها نديرو حنايا ندير نكوبي هذا غير سال فاريابل كدير هنا اكس كدير السميه اللي بغيتي وكديرها تساوي يعني افيكت يعني 5 حطها في هاد اكس وهادي حطها سترينغ ما كنحتاجوش بحال جافا سكريبت مكنبقاش نكتبو انت النوع ديالو لا كنديرو ديريكت حنايا غير هذاك النوع هو غنديرو برينت اكس وبرينت اكس يعني غيكتب ليا 5 وتجا شي غيكتب ليا 5 وتجا مكنحتاجوش نكتبو النوع كنكتبو ديريكت حنا اللي بغينا سترينغ كنديرو هاد جوج بغينا فلوت انا غندير 5.4 افيشا لي شي السانتاكس ديال فيها ساهل ما كنديروش ديك نقطه فاصله صافي بيطون ما كاينش هادشي ما راه قالوها هنا ولكن قال لك كاين واحد لا بوسيبيليتي باش تغير النوع ما دايرين هنا بواحد مثال كدير انت ودير تايب شي نجربها هنا اكس غندير تيب اكس واحد لا فونكسيون وكاين خصني نعيط واقيلا على وعطانا فلوت شتي قال لينا التيب ديال اكس راه فلوت نيت هادشي اللي افيش هنا شتي
التيب ديال اي راه هو انتيجر، حيت هو عارفو ديريكت. كاين واحد الحاجه اخرى سميتها كنبدلو النوع، سميتها الكاستينغ. راه كاينين ثلاثه، كاين اربعه، كاين انت وفلوت وسترينغ. كاين هذيك ترو ولا فولس، كديرها كترو يعني ولا لا. هادشي كتكتب بحال هكا ولا شو هادشي. هاي دير بلاش هذيك كاستينغ حتى من بعد نشوفو. هاي هذيك اللي شفنا قبيله ديال النوع تايب، وكاين من بعد هذيك ديال كنبدلو حنايا النوع اللي بغينا. باغ اكزومبل كونفيرسيون كتسمى التحويل، كيكون ايت وكتبدل ليه النوعيه ديالو. او عطيناك واحد المثال، عطيناك هذا اكس يعني ريال وكيتبدل لينا بغينا نبدلو الانت، يعني يولي عدد ما فيش الفاصل. مثال سهل، يعني اكس عندنا مثلا 5.4، حنا شغنديرو هاد ايكغيك نحطو فيها انت ديال اكس، يعني ايكغيك شنو افيش ليا حنايا دابا. افي ايكغيك غتولي فيها غير 5، حيت رد ليا ديك فلوت هذاك اكس ردو ليا شي افيش لينا غير الجزء اللي صحيح، داك الجزء اللي يعني اونتي. هو عاوتاني الطريقه هادي كونفيرس فيغ لا باز 10. هادي تحويل بحال بغيتي تقول سيستيم بين تحولو سيستيم ديسيمال. هادو فقط انواع من التحويلات. هنا غنشوف بغيتي تحولو الاوكتي، بغيتي عرفتي هادوك التحويلات. بلاتي نشوف هما راه دايرين لينا هنا امثله. هو هذا المثال. هذا اكس كانت عندنا ردينا سترينغ يعني 3 انت، ردينا 3 تبقى. دابا هذاك كانت اونتي ردينا فلوت، يعني غدير لك ديك نقطه فاصله الصفر، يعني ردينا فلوت عن طريق غير تكتب هاد لي فونكسيون. هي الكاستينغ. هادي سميتها لا كونفيرسيون، كتبدل سميتو النوعيه ديال لي دوني عندك. اش ندير انا نشوف ايفال اش نرجع لي فونكسيون. كاين هاديش كدير كترد ليا اونتي، هاديش كيدير على باز اي ان اونتي، كدير واحد الفاريابل كتعطيه لا باز. ديرو مثال هنا كدير باش نشوف قالك انت ولا باز. ديرو 16. شوفو خصو يكون سترينغ. يمكن اكس ايتان شين عفوا، خصو يكون سترينغ. هذا انا داير عندي سفيان كدير الفاريابل كدير لا باز. هذاش باز. شوف هاد المثال دايرها بيرسك ديرها ديريكت، خصك ديرها في شي فاريابل. يمكن خصك ديرها هنا باش نشوف. مبغاش تخدم عطلاش. وهنا انا ما خدمتش ليه. المهم ماشي مشكل، هذا غير التحويل ديال هذا من بحال قلتي من شين دو كاركتير تحولو لديسيمال. هاديك التحويلات. باش نجربو شي تحويل اخر، نجربو هاد انت، نجربو مثلا العدد باز. هادشي غير ما غلط.
لا 16 هي نديرو قالك 8. 8 هي هذيك اوكتال. مو انا وقال حيت انا ما مانستاليش هادشي، هذاك اللي كيدير لك هاد الفيلم ما مانستاليش. لاش نشوف انا ما معيطش لهذاك اللي غيدير لي هاد لا كونفيرس وما كيخدموش هاد لي فونكسيون. انا ندير امبورت مات يخدم. المهم انا ما خدامش ليه مازال ما انستاليش يمكن. المهم هذه كتبدل لك غير لا باز ديك اونتي من ديسيمال الاوكتال وداك اكزاديسيم. هذه راه شناها خدامه كومبلكس اكس اي سون دي نومبر. شنو نجربو هذا نديرو حنا ديك سبرينت كومبلكس. المهم هادي ما كيجمع ليا ما بين هادوك. المهم هادي ماشي مهم. بول ايتون شين دو كاركتير ولا لا بول كتعطيك لك ترو ولا فولس. سترينغ كتحولك من نومبر ل كدير لك واش كتحولوا لك من الانتي سترينغ كتعطيو لك يعني سترينغ. عندنا راه دايرين لنا شارحين هذا الموقع احسن من الكود. STR يوضولك عطيك كلشي ديال شين دو كاركتير. STR كتعطيك كلشي ديال شين دو كاركتير يعني تقدر دير كونكاتيناسيون. ايفال الشين ايفال كوم ان اكسبرسيون بيتون. ايفال كديك بحال الجمع. هذه هي دات لك ايكغيك. هاي ايكغيك هي شحال اونتي 660. درتي ايفال كتعطيك سترينغ كتعطيك عمليه حسابيه. دابا بلاص ما دير هكا ايفال بلاص ما دير ايكغيك كدير خصك ضروري ديرهم اونتي دير هكا 55 زائد 5 هي 60. هاي عطانا افيشال لينا 60. ولكن الا درنا سترينغ بحال هكا الا درنا هكا دو شين دو كاركتر درنا 55 زائد هكا 5 شنو هاي افيشال سترينغ كيدير لك كونكاتيناسيون. شي لصقها معاه ما عطانيش 60. ولكن الا بغيتي دير هاد العمليه تقدر ديرها بايفال ساهل. ايفال دير هكا غتكتب كلشي بحال هكا. الا درتي كونكاتيناس درتي بحال هكا غيافيشي ليك بحال كيما كتبت 55 زائد 5. ايفال كتعطو عمليه حسابيه. كدير ايفال كتفهم شنو كتبتي بحال كتبتي في ورقه كتفهم المنطق. كتبت مزيان بيض واي افيشي 60 واخا كتبنا كلشي سترينغ عرفت العمليه. هادي مزيانه هاد ايفال. استغ راه شنو راه هي كتحدد لك داك التحويل. ها هما عاطين ديك كيديك كونفرسيون دو لا باز. شتي راه كتحولك من الاوكتي وداك التخربيق ماشي مهم بينار كيفاش تحول من بين. هاي كتكتب اكس حيت انا ما خدامش حيت ما انستاليهمش. اوكي ما عمرك ما غاديش تحتاجهم في البروغرام. دير هيكس هذا الرقم نحولو لاكس ديسيمال واش تخدم. هاي هادي تشدات خدمات لي تحول بينار افيشي اي سيز افيشاز قلنا هو برينت. هنا يلا ما يشرحوا برينت اندكس برينت انت. هما عطينك لنا مثال قالك اج وعطاك برينت جي هادي فاريابل اون دي سترينغ. انا عيط افيشي لك نعطيو مثال هنا ونديرو ايكغيك نعطيوها نديرو نيت هادشي اج ونديرو جي هذا سترينغ
ونديرو غير فاصله حنايا ونكتبو ديك اج ديك لا فاريابل ونديرو عام هنا غتافيشا بحال هكا جي 22. هنا غنبدل اي رقم 50 غادي تافيشا ليا بحال هكا شي 50 كتبدل معاه. سويت عندنا برينت عندنا بزاف الحوايج هادو كدير فاصله يعني كل حاجه بوحدها تا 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 فاصله سيب تساوي برينت اي الاف هادي اش كدير ليا بلاصه هاد الفاصله هاد اللي درتي الطريقه كتبدل لي هاد الفاصله بهادي بهاد التيغ شتي ساهله راه كدير غير اند كتقول لي في الاخر ديرها لي. دابا باغ اكزومبل غدير هكا غنديرو حنايا في فاريابل كنضروري تكون درتيها درتي تحطها فواحد لا فاريابل دير برينت جي غدير اج انا مسحت اج ما عرفتش نديرو 6 يوست انكم كي ماشي مشكل خليها بحال ولا بلا ما نديرو حنا كاع نديرو جي اج نديرها 22 هما اش قالوا لينا دابا الا درت ليها بحال هكا اش غيتافيشا لينا جي طا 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 شي من بعدي هو قالك تقدر ديك سيب دي سيب ودي باش بغيتيهم يتدايرو درنا هكا شي داك الفرق ما بيناتهم سميتو بهاد العلامات بكل فاريابل يعني ما بين هاد علاش ما بينتش هنا ما قلت لي ما بين كل فاصله دابا الا لصقت هادي درت هكا يعني فين ما يبان لي فاصله يعوضها بحال داك الفراغ يعوض. وانا تقدر دير اي حاجه تقدر دير سلاش اللي بغيت سيبيراتور كتسمى سيبيراتور شي فين كاين الفاصله كيبدلها هنا دالك ديك انت معنيتها ني فيني ني تسالي بريت يدير لك هادشي بريت طابيلاسيون اي روتور على لين هاد تي راه باينه تي هي اسباس كدير تي بلا ما تقدر نتايا بالفاصله كدير هاد تي وكيعطيك هو الاسباس يعني هنا درنا هاد المثال شي عطانا اسباس هادي ان كدير روتور على يعني يتافيش ايكول بوحدها هنا ومن بعد رابع تافيش لتحت منه. دابا لا سي هي الانبوت يعني لوتيزاتور يولي يدخل حنا ما كنبقاوش نحطو هنا راه دايرين هنا هادشي نشوف شي مثال بوليان سيت وحنا نشوفو هنا فار كدير فاريابل كدير انبوت يعني زعما قرا لي شنو بغيتي و اكسبريسيون كتقول لي شنو بغيتي تدخل درنا انبوت يعني يوتيزاتور يدخل ليا شنو بغا نعطيو مثال ساهل. دابا عندنا فاريابل اج خاويه بغينا نعمرو بغينا نقولو يوتيزاتور يدخل ليا الاج غتكتب انبوت ودير هكا وتقول لي اونطري لاج غتقول لي اونطري لاج شايدير غتافيشي ومن بعد ناعي اونطري لاج بغيت نافيشي داك الاج باش كنافيشيو برينت يعني انبوت غير غتافيشي واحد الميساج باش يدخل هذيك لا فاريابل يكتب غتحط فلاش. نعطيو مثال شتي هنا قال لي اونطري لاج هنا عندنا الحق نكتبو ندير 22 وانا نكتب اونطري غتافيشي ماشي موديل اند اج انا كاتب هاي اونطري لاج 21
هاي افيشا ليا 11. نقدروا نديرو نكتبو برينطار، نقولو بحال هكا طوناج هو بحال هكا، ونديرو ديك السيب لي شنا قبيله تساوي، نديروها هكا. ها قالك اونطري اج طوناج و افيشا لي داكشي اللي بغيت. وهنا لي زوبيراسيون اريتميتيك هما هاد الجمع راه ساهل، زائد ناقص ضرب. هادي شناهي؟ هادي هو الاس. دابا درت برينت، درت 5 في 5 لا انا خصني باش نحيد هادي. عرفتي 25 الا درت مثلا 2 نجمات يعني اس، هي 5 اس 2 هي 25 نيت. هي الاس هادي القسمه، هادي سميتها قسمه ومن بعد قسمه راه باينه. هذاك الشيء اللي يخرج تقسم عاوتاني. يعني بحال قلتي غيبقى يقسم حتى يرد ليا العدد الصحيح. دابا درت مثلا طوب اونتي، درت هكا شنو هي افيشي لي 2.75 ولا درت 2 هادي افيشي لي غير 2 يعني غير جزء اونتي. هاي باينه اونتي. هذا الموديل غيست دو كونت يعني باقي القسمه، يعني درت 5 قسمه 2 هي شحال؟ هذيك الباقي اللي كنديرو داك العمل 2.5 وهذيك ولا درنا مو هذيك هكا يعني باقي القسمه. كيبقى هو يا واحد يا زيرو، غيبقى واحد. الا كانت النتيجه كتساوي يعني باينه 10 قسمه 2 هي شحال؟ هي 5. اذا الباقي كيكون صفر دي نعم زين. المهم هاد العمليات راه باين. هادي لانكريمونطاسيون راه باينه، هي كدير بلا ما تبقى دير ديك بليس، يعني هذيك القديمه نشرح لك. هذه دابا عندنا فاريابل سميتو اكس، غنديرو ايغريك فيه 5 وعندنا اكس فيه 3. هادي شنو معنيتها؟ هادي معنيتها اكس تولي فيها الاكس قديمه زائد ايغريك. انا الا درنا برينت اكس هنا هي 3، ولكن الا درنا هاد العمليه اكس هاك بحال قلتي اكس كتساوي اكس زائد ايغريك، و درنا برينت اكس شنو ولات فيها؟ القيمه ديالها هي 3 زائد 5. المره الاولى كانت 3 ولا دابا 8. هاد الاختصاص ديالها هي هادي بحال قلتها اختصار. غنمشي كي افيشي لينا. المهم هادشي كيمكن هادوك ديك الماط كدير امبورت فروم مات. انا لا ما عرفتش نكتب فروم مات امبورت، دير فروم مات امبورت دير نجمه كلشي. هادو لي فونكسيون كاينين ديجا. اكسبونونسيال بي داكشي ما كانوش يخدموا ليا قبيله هذاكشي. المهم هادشي كاين في هاد اللاسون ديال اليوم.